السلام عليكم ومرحبا بكم في شهوه من شهوات كوزينتنا. اليوم ان شاء الله نقترح لكم الرزيزه. بالنسبه للمقادير ديالها كنحتاجوا فيها كيلو ديال الدقيق، الملحه والماء عادي بارد من روبيني، ما يحتاجش اننا ندفيوه باش غنجمعوا هذا العجين عندنا كيكون قاصح. بالنسبه للمقادير ديال الماء ما عنديش مضبوطه. غنديروا اول حاجه كنخلطوا هذه الملحه مع الدقيق. غادي نديرها في شي هنايا في الارض اللي غادي نخدمها باش سهل عليا انني نجمعها. كبيت الدقيق هكا، غادي نبدا نضيف الماء بشويه بشويه، كنبقاو نضيفو غير بشويه هكا، ما نزربوش. من الاحسن نديروها باليد، لان الا درناها في الروبو بالزربه كنبقاو نضيفو في الماء ما كنحسوش بالعجينه. نقدروا اننا نكثروا ليها الماء، هي ما خصهاش تجينا مطلوقه، كنجمعوها تكون قاصحه. الا كانت مطلوقه راه الرزيزه ما كتجيش، ملي كتقطع خيوطه كيتلاصقوا كتولي عندنا بحال العجينه ديال المسمن. داكشي خصنا نبقاو نضيفو في الماء غير بشويه بشويه حتى كتجمع عندنا عجينه اللي كتكون قاصحه مزيان. ملي كنشوفوا ان العجينه عندنا بدات كتجمع كما ملاحظين، ولكن باقي واحد شويه ديال الدقيق، كنحيدوا هاد الكره هكا، ما نبقاوش نزيدوا الماء بزاف، كنحاولوا هنا غير بشويه نجمعوا هكا. خاص العجينه كما قلت تكون قاصحه، ولكن ما غاداش تكون عندنا ناشفه، يعني كنبقاو غير بشويه هكا وكندخلوا في العجينه الاخرى باش ما نكثروش الماء ونصدقوا مخسرين العجينه. كنبقاو مستمرين معها هكا غير بشويه حتى كنجمعوا هاد الدقيق كامل اللي باقي عندنا ناشف، وحنا كنديروا هكا وندخلوا في العجينه الاخرى اللي تجمعات، كنحاولوا غير بشويه بشويه معاها. العجينه صافي عندي تجمعات، ولكن راها قاصحه بزاف كيف ما ملاحظين. غادي نحاول نجمع هكا باش الدقيق كامل كيدخل فيه هذاك الماء اللي كيكون باقي عندنا لداخل وما تكونش ناشفه. كيف ما كتشوفوا راها عجينه مجموعه ما ناشفاش، ولكن راها قاصحه بزاف. ما غاديش ندلكها بزاف، انا غادي نخليها ترتاح، من بعد غادي نسرحها وندلكها بالماكينه ديال لي باط. داكشي علاش غادي نجمعها هكا باش الا كانت شي بلاصه ناشفه كتجمع وتنسجم مع العجينه كامله بحال ما هكا. بحال العجين المورق تقريبا كتكون قاصحه. هذه بعدا السر من الاسرار ديال النجاح ديال الرزيزه، هي في الاول العجينه تكون عندنا خصها تكون قاصحه. كما قلتي الا كانت مطلوقه ولا مديره غادي تولي عندنا غير بحال العجينه ديال المسمن، ما غاديش تجينا مزيانه. صافي غادي دابا نقسمها، نجمعها هكا مزيان وغادي نقسمها هكا على شكل بوده، وبديت كنقطع فيها. نحاول نقطعهم يكونوا مقادين. هنايا ثاني كنتحكموا في الحجم ديال الرزيزه قداش بغيناها. من الاحسن نديروهم شويه هكا متوسطين، ما تكبروهمش بزاف باش يسهل عليكم دوزوهم في الماكينه. بالنسبه للماء اللي كفاني باش جمعت العجين تقريبا ما بين 420 حتى ل 440 مليلتر ديال الماء، ولكن كيبقى دائما على حسب الدقيق. نتوما كتضيفوا غير بشويه وكتحكموا في الماء على حساب تشوفوا الكميه اللي غادا تكفاكم. كناخذوا هاد الطريفات اللي قطعناها ديال العجينه، نحاولوا نديروهم هكا على شكل ديبوده ونحطوهم في بلاستيك غذائي ولا بلاستيك عادي، المهم باش نغطيوهم على البرد، ما نخليوهمش تكون فوقهم واحد القشره. ما ندهنوهم لا بزيت لا والو، ما ندير لهم حتى شي حاجه، غير نغطيوهم مزيان وصافي. غادي نكملوا هاد الكويرات كاملين اللي درنا وغادي نخليهم يستراحوا، نخليهم يرتاحوا شحال ما ارتاحوا مزيان. كترتاح كتدوز مزيانه العجينه، ما كتقطعش لينا وكيسهل علينا اننا نخدموها. العجينه بعد ما غطيتها خصها تغطى مزيان ببلاستيك غذائي باش ما تنشفش لينا وتكون فيها واحد القشره. خديتها وبديت كنسرح فيها هكا عادي بالمدلك، ولكن في الاول كنديروا الدقيق ما كنديروش الزيت. كندير الماكينه اللي ركبتها في بلاصتها عندي انا من رقم 1 حتى رقم 7. درت رقم 1 بالجهه الواسعه لانني ما دلكتهاش في الاول. غادي ندلكها هكا بالماكينه، غادي ندوزها المره الاولى في الرقم 1، كنجيبها كنطويها هكا على 3 ونعاود ندوزها على هذا الشكل في رقم 1.
باش كنعطيها واحد الشكل مقاد. كما كتلاحظوا كيجيني الشكل ديالها مقاد. بقيت مستمره غادي نكمل الكرات كاملين، عاد غادي نرجع ندوزهم في رقم 4. سرحت المره الاولى والمره الثانيه العجين في رقم 1، غادي ناخذ وغادي نبدا نعود فيهم في رقم 4 باش كنرققها. ومني كنكونوا في الاول كنسرحوا في العجين في رقم 1 وكنبغيو نحطوا وحده حدا وحده، ما نساوش نرشوا بواحد شويه ديال الدقيق باش ما يلصقوش لنا على بعضياتهم. ما ذكرتش لكم بانني خليت العجينه ارتاحت اكثر من 3 سوايع، لان شحال ما كترتاح شحال ما كيسهل علينا اننا نسرحوها ما كتقطعش لينا في الماكينه. هذه دابا غادي ندهنها بواحد شويه ديال الزيت باش كنطوي على بعضياتها وما تلصقش. كنبدا غادا كنطوي فيها هكا وكندهن فيها بالزيت، لان العجين كيلصق على بعضياتو الا خلينا واحد المده طويله كيبدا هذاك الدقيق كيطلق في النشا ديالو كيبدا كيلصق. غادي نحطها على جنب وغادي نستمر حتى نكمل الكرات كاملين. بالنسبه للتوراق ديال الرزيزه كنحتاجو بالنسبه للكيلو ديال الدقيق كنحتاجو 4 ديال الزبده، كندوبوها مع كاس ديال الزيت. 4 ديال الزبده وكاس ديال الزيت هما اللي غادي نحتاجو للتوراق ديال كيلو ديال الدقيق. دابا ملي ساليت العجينه كامله دوبت الزبده وخلطتها مع الزيت وغادي ندوز العجين في الجهه ديال السباغيتي. حطيت هاد الزبده والزيت هنا لتحت ديال الماكينه، غادي نبدا نخرج فيها. درت لاباري في الجهه ديال السباغيتي وكنبداو نهبطو هكا في خيوطه كما ملاحظين بهذه الطريقه، وكنبقاو ندوزو فيهم هكا بشويه الزبده والزيت. بالاخص اللي كيكون خدام غير بوحدو حاولوا انكم ما تخليوش الرزيزه بزاف في الزبده، غير كدوزوها وكتبداو تلصقوها هكا في المدلك باش تنقص داك الفائض، وكتحلوا هاد الخويطات في الزبده. كنبقاو مستمرين كندوزو هكا في الماكينه، كنشربوهم شويه هكا بالخليط ديال الزبده والزيت وكنجرو بالمدلك. بقاو محاولين هكا بشويه حتى كنهبطوا الرزيزه كامله. هنايا الا بغيتو جهه دوزوها في الزبده وجهه تنقزوها، حاولوا غير بشويه وحاولوا انكم تجبدوا الخويطات، وإلا تقطع هكا شي خويط حتى هو كتهزوه وكتعاودوا تدخلوه مع الخيوط الاخرين. وهنا ثاني عدد ديال الخيوطه هنا فين كتحكموا في الحجم ديال الرزيزه قداش غادي يكون. بالنسبه لي هذه غادي تكون واحد الرزيزه غير صغيره ماشي كبيره بزاف. كنحلو هكا وكنستمروا. الا بانوا لكم الخويطات شويه راهم غلاظ كتحاولوا انكم تجبدوهم باش كتزيد ترقق اكثر. كنستمروا هكا حتى كندوروا خيوطه كاملين. كنبداو هكا نعصروا واحد شويه باش كنحيدوا داك الفائض ديال الزبده اللي كيكون والزيت ما يبقاش لنا فيها بزاف. وغادي نجيبوا المدلك هكا فوق شي بلاطو ولا هكا بلاستيك غذائي ولا اللي درتو، وكنهبطوها هكا بشويه وغادي نضغطوا عليها. غادي نخليوها ونستمروا نكملوا الاخرين، عاد نبداو نطيبوا فيهم. نعاود واحده اخرى كنديروا بنفس الطريقه. هي كتبغي العوين، واحد كيدور وواحد كيدير في الخيوطه في الزبده وكيدورهم هكا في المدلك اولا على يدو، ولكن الغالب الله الواحد كيدير دائما سيستم دي. كنحاولوا نحلوا هكا الخيوطه باش ما يجيوناش معجنين، وغادي نبداو حنايا كنجروا باش كنطلقوها واحد شويه، وهذوك الخيوطات ثاني كنزيدوا نرقوهم دائما. وهاد الدهين ديال الزيت اللي كندهنوه قبل ما كنبداو ندوزو فيها في هاد الجهه ديال السباغيتي حتى هو كيخلي العجينه انها ما تلصقش مع بعضياتها، كيخليها تجي مفرقين هذوك الخويطات. دائما نحاولوا هكا ندورو. ولينا هاد الخويط هكا نديرو نرجعوه كيف ما قلت هنا فين كنتحكموا في الحجم ديال الرزيزه قداش بغيناها تكون. انا بغيتهم يجيوني من حجم واحد. غادي نعاود نهبط ثاني بحال ما هكا. نضغطوا دائما على الرزيزه باش نخرجوا منها داك الفائض ديال الزبده والزيت، وكنهبطوها غير بشويه باش تبقى واخده الشكل. نضغطوا عليها ونخليوها على جنب حتى كنكملوا الكويرات ديال العجين كامل قبل ما نرجعوا نبداو نطيبوا فيها. ما كملت الكرات ديال الرزيزه كاملين كيف ما ملاحظين. كنبداو بالاولى هي اللي غادي نبداو بها نقرصوها باش نطيبوها. المقله عندي راني درتها كتسخن،
ما كيحتاجش انكم ديروا الزيت باش تقرصوها، اصلا هي راه ميدمز بزاف، راه كافيه هذاك الليدام اللي فيها، من غير الا كان الجو بارد بزاف هذيك الزبده كتجمد وكيصعب علينا اننا نقرصوها. ديك الساعه كتقدروا تقرصوها بواحد شويه ديال الزيت. غادي نقرصها هكا صافي، وغادي نهزها نطيبها. نحطوها هكا الرزيزه، نتسناو على واحد شويه. كيف ما لاحظتوا راني ما رشيت لا زيت لا والو، كيف ما قلت راه الليدام ديالها كافيه، هو كيبان انه كيبدا كيذوب وكيهبط مع الحراره. نتسناو على واحد شويه وغادي نقلبوها، وغادي نبقاو مستمرين هكا مره كندوروها من هاد الجهه للجهه الاخرى حتى كتحمر وكتكتسب داك اللون الذهبي. كاين اللي كيحلها دابا ملي كتبدا طيب بحال ما هكا، كيف ما كتلاحظوا راه الخليطه كيبانوا، ولكن انا كنفضل كنخليها حتى كطيب عاد كنحلها، اولا كنحلها غير نص حله، لان بعض المرات كنبغي نحتفظ بها بالكونجيلاتور، ما كنحلاش دابا كامله، كنخليها حتى كنبغي نجبدها عاد كنحلها ملي كنبخرها. ملاحظين ها هي بدات كتحمر، غادي نبقى مستمره هكا حتى طيب. من بعد ما كطيب الرزيزه كيف ما ملاحظين كتحمر من جويه بجوج هكا، هنا راه باقا عندي سخونه، غادي نحاول انني نحلها بشويه باش دوك لداخل الخيوطه يتحلوا وما يبقاش فيها البخار، لان الا بقى فيها غادي تعجن لينا. صافي انا غادي نخليها غير هكا لان مازال باغي نحتفظ بها بالكونجيلاتور حتى كنبغي نجبدها نسخنها عاد غادي نحلها، ولكن غادي نحل لكم هكا باش تشوفوا الخيوطه كيفاش دايرين لداخل. كيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل ديالها. الرزيزه بعد ما طابت هذا هو الشكل ديالها كيفاش كتكون. هادو حليتهم وحطيتهم هكا في طبق ديال التقديم باش تشوفوا الخيوطه كيفاش كيكونوا مفرقين. نقرب لكم اكثر، كيكونوا رقاق وكيكونوا هكايا مفرقه وحده على وحده. اما بالنسبه لهذه اللي ان شاء الله غادي نحتفظ بها في المجمد، كنشدها ما كنحلهاش كامله تماما، كنبقى ملي كنطيبها وهي سخونه كنحل غير بشويه هكا باش نخرج غير هذاك البخار. كيف ما كتشوفوا راه مفرقين حتى هما الخيوط ماشي مدقسين، كنبقى نحل غير هكا بشويه باش كيخرج ليا داك البخار وما كيبقاش لداخل وكتبقى تعجن من الداخل. ومني كنحتاجها كنجبدها واحد شويه كتذوب وكنديرها كنسخنها في الكسكاس. هذاك البخار اللي كيطلع عليها من الكسكاس كيرجعها طريه بحال يلاه عاد المخبوزه، احسن ما تسخنوها في المقله ولا في الفران لان كيزيد هاد الخيوطه كيزيدوا يقصحوا. بالنسبه للطياب كنطيبوها على عافيه اللي كتكون مهيله، والدكراس كذلك ما كنقرصوهاش وهي رقيقه بزاف لان القرصنا وهي رقيقه ما فيهاش شي دقيق ولا خميره لداخل اللي غادي نفخها مع التوراق، فيها غير الزبده وداك الزيت. خصنا نقرصوا واحد شويه ما كنرقوهاش بزاف باش كطيب لينا وكتجينا هي هذيك في القياس ديالها، وما من الطيب ما تكرمش وترقق بزاف. كنظن هذه هي النقاط اللي مهمه اللي بانت لي خصني نذكرها. نتمنى ان الوصفه ديال اليوم تكون عجباتكم، ما تنساوش انكم تشاركوا في القناه باش يوصلكم دائما الجديد، وبصحه وراحه.